صباح الزفت على لعيبة الأهلي. الواحد خايف يقول للإدارة مشوا كولر يلبسونا في حسام البدري أو يرجعوا لنا الكابتن محمد يوسف، ما احنا بقينا حافظين الشغلانة وعارفين الدقة القديمة. احنا للأمانة من يوم ما مشينا الكابتن صالح عبد الحفيظ والسبحة فرقت في غرفة الملابس، جبنا الكابتن محمد رمضان، ما فيش حد من اللعيبة دلوقتي عاد راضي يجدد. عندنا 8 لعيبة بشوات بهوات بيطالبوا بفئة أولى وفي نفس الوقت تبقى أرقام فلكية. الاداء منيل ب 60 نيله في الملعب والجمهور مش مستحمل. انا بس اللي معصبني الكابتن محمد الشناوي فضل امبارح يقطم في كريم الدبيس يجي ساعه في الملعب في كوره هو كان بعيد عنها. هل هو الكابتن محمد الشناوي كان عايز يخش فينا يلبسنا جون عشان نتدفى بره قدام الشاشات وفي نفس الوقت دمنا يتحرق بدري بدري؟ ما تعرفش. لكن الجون الثاني كان واضح، الكابتن محمد الشناوي عم نزل الارض ويعني تعب نفسه شويه، لبسنا جون في الفاضي. بص، احنا رضينا بالهم والهم مش راضي بينا. كابتن محمد الشناوي ما عادش بيقعد دكه لمصطفى شوبير، وبالتالي امبارح لما لعب هو ده كان المنتظر منه. بص، ما فيش عدل في غرفه الملابس عندنا ولا في عدل عند اللعيبه، فده الاداء وده المنظر اللي احنا شايفينه. كابتن كولر بقى امبارح يعني نزل لنا خالد عبد الفتاح خلص علينا، ويعني احنا اساسا في المباراه الاولى لما نزل اكرم توفيق ولعبناه جبهه يمين الجبهه اتقفلت وقفلناها بمفتاح وكسبنا 6. لكن المنظر انت في مباراه امبارح تتغلب ما تبقاش طالع متعادل بالاداء والمنايل ب 60 والحاجات دي كلها، فمرحبا بيك، ده الاهلي بتاع دوري المجموعات ومش كل مره تسلم الجره. يا عم كولر، بينك وبين الاداره كلام وموال وعايز توصل لهم رساله ان يعني ما عنديش لعيبه عايز هقدر انزلها واستفيد منها، فاللي بينك وبين الاداره ما يخصناش. احنا قاعدين ورا الشاشات دمنا بيغلي، وده مش منظر وده اداء. وبعدين ده 96 منزل بيرسي تاو منيل ب 60 نيله كمان، ويعني اساسا المباراه خلصت منزله تعمل بايه؟ فقصه ما يعلم بها الا ربنا من عم كولر في المباراه الاخيره. احنا الحمد لله تعادلنا مع البنك الاهلي وقلنا ماشي، تعادلنا مع الاتحاد السكندري وضيعنا نقطتين برضه قلنا ماشي، رحنا تعادلنا مع البنك الاهلي ورحنا تعادلنا كمان مع انبي. فبص، احنا جبنا اخرنا وما عدناش طايقين حد من اللعيبه، ونسمع ارقام فلكيه اللعيبه عايزه تتعاقد عنها وفي نفس الوقت تنزل تشوف المنظر ده. والله ما يرضي ربنا. فيا عم كولر ارحمنا يرحم ابوك. العم فايرر لما جه مشى كباتن الفرقه، قال يعني شريف اكرامه بيساله ترتيبه كام، قال له انت مالكش ترتيب عندي، مشى. بعدين جه حسام عاشور قال له انت حامل يعني خدت كام بطوله دلوقتي ورفعت كام كاس، قال له عدد الفلان، قال له خلاص يا ابن الحلال شكرا. فكولر كان حازم واللعيبه كانت بتخاف. فاحنا عايزين المدرب اللي يخوف، مش المدرب اللي يطاطي ويراضي وفي الاخر يبقى ده المحصله. فوالله احنا خايفين نقول ارحل بقى يا عم كولر، كفايه كده، الاداره تلبسنا في حسام البدري زي ما قلنا وترجع لنا الكابتن محمد يوسف. فربنا يلطف بينا ونرجع ونقول صباح الزفت على لعيبه الاهلي، لا اداء يرضي ربنا ولا اداء يعني ياكل عيش. فارحمونا يرحمكم ربنا.